بكم معنا من جديد في فيديو رقم 22 من الفيديوهات التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله الحصه ديال اليوم او الفيديو اليوم غادي تكون 100% يعني كنهضروا على لي سالي. غادي نخدموا لي كيش بلا دند، غادي نديروهم في الديمول اللي انديفيديوال او لا في سيركل كبير، وغادي نخدموا ان شاء الله كنافه بفيوند هادشي ان شاء الله. دونك طريقه جديده، فاسوناج جديد. نتمنى الفيديو يعني يكون خفيف الظل. تبعوا معنا لا غوسيت مرحله بمرحله ان شاء الله باش تزقكم لا غوسيت. دونك نبداو بلاباط صابلي. لاباط صابلي غادي نحتاجوا 250 غرام ديال لا فارين مع شويه ديال ليزيبيس، الملحه، البزار، شويه ديال الزعتر، درنا شويه ديال سكينجبير. غادي نحتاجوا 120 غرام ديال الزبده. غادي نحتاجوا كويير اسوب يعني معلقه كبيره تقريبا ديال سنيده يعني غازي ما تكونش عامره بزاف. وغادي نحتاجوا واحد البيضه. دونك غادي نديروا الصابلاج ديالنا اللي غنديروا فيه لا فارين كذلك. نقدروا نخدموا بيان سور بلاباط بغيزي حتى هي سالي. فوالا دونك الصابلاج ديال لا فارين مع الزبده. كذلك نقدروا نخدموا لاباط ديالنا يعني مانيوالمون بيدينا، تنصابليو الزبده مع الدقيق دونك بلي بو دو دوا ديالنا حتى كنحصلوا على واحد العجينه على واحد الخليط اللي هو مرمل. من بعد كنضيفوا ليها سكر سمول وكنعاودوا نرملوا من جديد وكنجمعوا لاباط ديالنا بيضاء. دونك بيان سور كندوزوا ليطاب المهمه اللي هي فريزي لاباط، سي كرازي لاباط 2 3 فوا كونتر لو ماربر باش نتاكدوا ان لاباط هوموجين وما فيها حتى شي كور اترونجي. ابخي كنخليوها تسرح تقريبا واحد نص ساعه ديال المكانه في الثلاجه. دونك واحد درجه الحراره من بين -1 حتى -5 وندوزو داك الساعات مباشره. غادي نشوفوا لا فارس ديالنا كيفاش غادي نحضروها. دونك كنخليو لاباط ديالنا زبده مع لا فارين دونك فاصون صابلاج، نخليوها ترمل ومن بعد نرجعوا نشوفوا الطريقه ان شاء الله ديال لاباط صابلي سالي. فوالا دونك من بعد ما لاباري ديالنا كترمل، يعني كنقصد لاباري كنهضر على خليطين او لا اكثر، هذا هو المقصود ديال لاباري. دونك هنا درنا الزبده ولا فارين مع لي زيبيس. غادي نزيدوا البيض ديالنا بيان سور لا كونتيتي ديال السكر سمول اللي عندنا. بيان سور الا خدمناها في الباتور دونك ما خصهاش مره خصنا نطيحوا لي بور. ومن بعد غادي ندوزو كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو، غندوزو لفريزي لاباط ونخليوها تروبوزا ونمشيو مباشره نصاوبو لا فارس ديالنا. فوالا دونك لاباط ديالنا واجده. فوالا دونك غادي ندوزو فريزي لاباط. بابي فيلم دونك غادي نفيلميوها مباشره ونخليوها تروبوزا تقريبا واحد 15 مينوت. دونك نخليو لاباط ديالنا تسرح في الثلاجه كيف ما قلنا واحد 15 حتى 20 مينوت وندوزو مباشره نصاوبوا الحشوه ديالنا.
دونك دوزو مباشره نصاوبوا الحشوه ديالنا. نحتاجوا فيها تقريبا نص بصله، يعني نص ديال هاد لا كونتيتي هادي مشله. لا دند، شويه ديال زعتر الرز كيف ما تشوفوا، مع شويه ديال الكوزه نحتاجوها كذلك، شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. دونك اول حاجه غادي ندوزو نشحروا لا موتي كيف ما قلنا ديال البصله ديالنا مع شويه الزيت بيان سور. والنص الاخر غادي نخليوه الدوزيام بريباراسيون ان شاء الله. دونك سيزونمون نديرو شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار. وغادي نزيدو شويه ديال الكوزه. فوالا. دونك غادي نخليو البصله ديالنا تشحر كيف ما تنقولوا حتى كطفى. عاد غادي نزيدو عليها لا دانز. دونك خليكم معنا ما تشحرنا البصله ونرجعوا ان شاء الله نشوفوا البقيه ديال لا غوسيت. دونك دوزو مباشره نزيدو لا دان ديالنا من بعد ما تشحرتنا كيف ما كتشوفوا البصله. يستحسن لدى نقطعوا طريفات صغيورين دونك باش يسهل علينا الطياب، ما كياخذناش وقت كبير. فوالا. دونك تنخليو حتى كيتشحر اللدان ديالنا مزيان يطيب، ومن بعد كنزيدو ليه كويير ديال لا فارين، وكنزيدو تقريبا واحد الكاس ديال لا كريم فريش اولا كاس ديال الحليب. دونك باش كنحسوا على واحد الليزون ولا واحد فاصون بيشاميل تقريبا، ماشي بيشاميل ولكن فاصون بيشاميل. دونك خليكم معنا يتشحر لنا اللدان ونرجعوا ان شاء الله. مثلا نكملوا لا تكنيك ديال الحشوه ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا من بعد ما طابلينا لدان، دونك غادي نلوحوا كويير تقريبا ديال لا فارين. فوالا. وغادي نزيدوها الكاس ديالنا. دونك دو بريفيرونس ما نزيدوش دفعه وحده، دونك حتى نشوفوا على حسب لا كونسيستونس اللي بغينا حنايا. يعني كيف ما كتقدروا تستعملوا قشده طريه كريم فريش، نقدروا نستعملوا كذلك الحليب، ولكن من الاحسن بيان سور هي القشده الطريه، لان يعني الكونسيستونس ديالها ديجا كتكون عاقده شويه ثقيله. فوالا. دونك كيف ما كتشوفوا دونك الخليط ديالنا بدا تيعقد.
فوالا. دونك لاباري ديالنا واجده. دونك نديباراسيوها في واحد لاباسين ونخليوها تبرد واحد شويه. دوزو مباشره نشوفوا لا دوزيام بارتي ديال لا فيديو. دونك من بعد ما خلينا لاباط ديالنا تستراح كيف ما كتشوفوا فونسينا لاباط اكيش. نورمالمون حنا صابنا اون بات سابلي سالي. دونك غنديروها جوج ديال الاشكال. بالنسبه لا تكنيك دو فونساج دونك سهله، كنحاولوا نشوفوا القالب ديالنا دونك تنقطعوا واحد ان مورسو دو بات كيف ما كتشوفوا يكون كبيره شويه على القالب ديالنا. دونك تنحاولوا ندخلوا لاباط ديالنا غير بشويه. دونك حتى كنشدوا لا فورم فوالا. كنتاكدوا باردون من الداخل ان يعني لاباط قاس لينا دونك القاع ديال المول او لو فون ديالو. دونك تنحاولوا نفونسيوها من الداخل وتنمشوا بهذه الطريقه هذه دونك باش نحافظوا على هذه الزخرفه ديال هذا الشكل هذا. فوالا. دونك كيف ما كتشوفوا دونك غادي ندوزو نبيكيو لاباط ديالنا لان غادي نديروا ليها تقريبا دومي كويسون. عاد غادي نعمروها بالحشوه. دونك نقدروا نعمروا الحشوه مباشره ونطيبوا كلشي على فوا. انا غير باش كنيفيتيو انا بعض الخطرات ملي كتكون الحشوه سائله بزاف القاع ديال لاباط ما تيطيبناش. باغ كونطخ لي بور تيطيبوا. دونك غير باش ما نطيحوش في هاد لي ديفو هادو. دونك غادي نرجعوا لي فون ديالنا للثلاجه واحد 10 ديال الدقائق وغادي ندخلوهم يطيبوا. دونك كيف ما قلنا نص طيبه دومي كويسون ونخرجوهم نعمروا لا غانيشو ديالنا وندخلوهم يكملوا لا كويسون ديالهم. دونك بعد ما طيبنا لاباط ديالنا كيف ما كتشوفوا دومي كويسون نص طيبه. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا مازالنا خضره من الوسط. دونك غندوزو دابا مباشره نعمروها بلا فارس ديالنا. دونك نخليهم يرجعوا يكملوا الطياب ديالهم ومن بعد غادي نضيفوا لهم يعني بيان سور ملي يكملوا الطياب غادي نديموا لهم قبل بواحد 5 ديال الدقائق اولا 10 ديال الدقائق ونرجعوا للفران لي بارت اولا لي طارت ديالنا ولا لي كيش ديالنا باش يتحمروا لنا دونك لي بور. ومن بعد كنسوبودرو عليهم ولا كنديروا لهم كندردروا عليهم واحد شويه ديال الفرماج رابي. فوالا. هنايا اباراي كيش. دونك اباراي كيش اولا كريم بريز سالي. كريم بريز سالي دونك كوم روسيت دو باز كنديروا 600 غرام ديال الكريم فريش 400 غرام ديال الحليب. كنديروا معها 6 ديال البيضات والسيزونمون الملح والبزار دونك التوابل اللي عندنا. دونك هنايا درنا تقريبا المقياس ديال البيضه لان عندنا 6 ديال البياسات ما عندناش بزاف. دونك تنحاولوا نخدموا هذا الخليط هذا مزيان. دونك وتنكبوا فوق لي طارت ديالنا اولا فوق لاباراي الاولانيه. فوالا بهذا الشكل هذا. بيان سور كنرجعوهم لا كويسون حتى كيتحمروا لنا مزيان ولا فارس ديالنا كتبان لنا بانها طايبه واجده. فوالا. دونك لا بارتي الثانيه من الوصفه الاولى تقريبا سالينا. بغاتنا غير لا ديرنيير ايتاب لا كويسون. دونك خليكم عند مباشره نشوفوا الكنافه. دونك ندوزو مباشره كيف ما قلنا الكنافه. لاباطا كنافه ديجا كتباع دونك واجده. بالنسبه لاكارنيتور اولا الحشوه هنا استعملنا الكفته فيون داشي صوبنا بنفس الطريقه كيف ما صوبنا الدند يعني شحرنا
شويه البصله مع شويه ديال الزيت مع السيزونمون ديالنا حتى دابت، وزدناها يعني حتى طفات، وزدناها الفيوند هاشي، من بعد زدنا كويير ديال لا فارين، وزدنا كاس ديال لا كريم فريش، صوبناها دافونس دونك باش نربحوا شويه ديال الوقت. وغنحتاجوا كذلك يعني الزبده ديال الديبه باردون، حتى هي فيها شويه ديال السيزونمون. دونك بالنسبه للكنافه كيف ما كتشوفوا دونك كنحاول ما امكن كنقلبوا على يعني الثنيه ديالها باش كنحصلوا على واحد يعني واحد الباندا كيف ما كتشوفوا طويله ما مقطعش. فوالا دونك تنحاولوا نطلقوها واحد شويه هنايا فوق البوست طرافاي ديالنا. يعني نقدروا نصوبوا كنافه مالحه، نقدروا نصوبوها حلوه. دونك كيف ما قلت شفنا اليوم غادي نصوبوها مالحه، دونك لا بروشين فوا ان شاء الله نقدروا نصوبوها بالحشوه اللي هي حلوه، نقدروا نصوبوها بالعقده ديال اللوز، نقدروا نصوبوا واحد فروماج ريكوتا. دونك كاين بزاف ديال الطرق. بالنسبه للمول حنا غنحتاجوا اولا غادي نخدموها في هذا القالب هذا، تقدروا تخدموها في اي مول كيف ما بغى يكون. دونك غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه، بحال غادي نفونسيو واحد لاباط، واحد الفون ديال اون طارت. فوالا نحتاجو نص. دونك في حالة كانت الباندا كبيرة شوية دونك من الأحسن يعني نقطعوها باش تجينا قد القالب ديالنا. فوالا دونك هذا المول هذا يعني ضروري ما نبريسيو، كنحاول ما امكن نشوفوا يعني قالب بحالو. دونك تنبريسيو باش كنحصلوا على يعني لا فورم ديال اون طارت، ان فون دو طارت. دونك كنمشيو بهذه الطريقه هذه ايتاب باغ ايتاب. دونك حتى كنسالوا لي مول ديالنا كلهم. نقدروا كذلك نستعملوا لي مول ديال السيليكون، يعني اللي يكون عندهم شويه ديال الفوليوم. فوالا دونك تمشيو بهذه الطريقه هذه. دونك من بعد كنعمروا يعني الوسط ديالنا بالحشوه اللي ديجا وجدناها ديال الكفته. بيان سور نقدروا نضيفوا الكفته، نقدروا نديروا فيها شويه ديال لي شامبينيون سوا كونسيرف سوا فري، حتى هو كيعطي واحد المذاق واحد الجماليه للبريباراسيون للحشوه ديالنا. فوالا دونك غادي ندوزو مباشره لا كويسون. من بعد ملي كنخرجوهم كندوزو المرحله ديال التزيين، يعني نقدروا نزينوا بلي زو كاي دونك ولا السوليمي اولا الكافيار، دونك عطا الله باش نفينيو، او نقدروا نخرجوهم كلاسيك بشويه ديال الفرماج من الفوق. دونك ندوزو مباشره لا كويسون ونشوفوا الشكل النهائي ديال لي دو بريباراسيون ديالنا. فوالا دونك لي كنافه ديالنا صالي ها هي واجده. دونك خصها غير لا كويسون. غادي نطيبوها تقريبا النص ديال الطيبه دونك لا بيريود، ونديموليوها وغادي نشوفوا الجناب واش محمرين ولا لا. سينو غنخليو لها 10 ديال الدقائق لا فان دو كويسون، وغادي نديموليوها وغادي نرجعوها للفران باش تكمل الطيب ديالها.
كيف ما قلنا بالنسبه للكنافه نقدروا نصاوبوا هذه بريباراسيون سالي بريباراسيون سكري. بالنسبه للتزيين نقدروا نزينوا بين موس ديال الفرماج بلون شويه ديال الريكوتا دونك شي كريم او شي حاجه اللي غادي تمشي لنا في لي سالي. دونك ندوزو مباشره لا كويسون ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال التقديم ان شاء الله. دونك اللي كيجينا هما كيف ما كتشوفوا واجدين محمرين. دونك كنعطيوهم واحد شويه ديال الفرماج ونرجعوا ندخلوها الفران غير يذوب واحد شويه الفرماج. دونك تنخرجوهم نديموليوهم مباشره. فوالا دونك غادي نرجعوا من لا كويسون ميم با جوج ديال الدقائق غير الفرماج يذوب وكنديمو اليوم مباشره. دونك كيف ما كتشوفوا الشكل النهائي ديال يعني لي بريباراسيون ديالنا اليوم اللي درنا لي صال اللي درناهم. دونك لي كيش كيف ما كتشوفوا في بلادند درنا فيهم اون صوص فاصون صوص بيشاميل مع اون كريم بريز سالي. كنافه كذلك اللي عمرناها بالفيون داشي ونفس لا تكنيك ديال لا كويسون كيف ما صاوبنا لدند الحشوه ديال لدند هي باش صاوبنا الحشوه ديال الكفته. دونك نفس الطريقه كيف ما تشوفوا الشكل النهائي ديالنا هو هذا. نقدروا كذلك نستعملوا دي بيك دونك باش نعطيو البريباراسيون ديالو لي بلا ديالنا نعطيوهم ان بو دو فوليوم. دونك نتمنى الفيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. موعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.